فنزلت اشتركت. كنت عاملين ايه يا رب تكونوا بخير. هنا كنت قاعده كده لا بيا ولا عليا، فاتحه فيس على التليفون الجيتايد الصغير اللي معايا، ولقيت نفسي عطشانه كده، خدت بقه ميه وطلعت ابص لقيت الفرعون الكبير الصغير قاعد كده يتفحص ويتمحص ويكتب اعداد وارقام في بعض. قلت يا ترى بيعمل ايه ده؟ اصل نسيت اقول لكم عقبال عندكم احنا بنوظف في شقه ست الحباب يا حبيبي. المهم بقى اروح اعمل له اي اكله كده يرمي بقى عظم. دخلت كده على الفريزر، رحت مطلعه منه الكبده والمكرونه، كنت حاطاهم في الفريزر عشان ما فيش مكان، ورجعت تاني اتابيه بياخد المقاسات عشان هيعمل لنا رفوف وشباك للمطبخ. رحت جايب البوتاجاز المحمول بتاعي ده ورحت حاطاه ورن عليه. رحت جايب الحله بتاعتي الصغيره اللي هي زي حالاتي، وزي ما انتوا عارفين يا اولاد ان انا قصيره ومش طالبه رينش، بس قلت يا عادي كله يهون عشان الاكل يطلع مظبوط. حطيت شويه من زيت التموين. وهنا فرعون الكبير الصغير كان راح الورشه جاب لنا بقى لوح خشب عشان نعمله منه الشباك ونعمله منه الرفوف، وراح عند اصله واساس الخشب من الاول وجديد. سبحان الله، هنا البتاع يبقى تخين يحطوه في البتاع يطلع رفيع ازاي ويخلق ما لا تعلمون. وتعالوا بقى في ضمن خمس دقايق نقول لكم فزرت اليوم في اي سوره ورد ذكر رمضان. اللي يعرف يكتب لنا في الكومنتات، واللي ما يعرفش يقول سبحان الله ويستعين بصديق. هنا كان الزيت سخن، حطيت فيه فص ثوم وقرن فلفل موحوح ونزلت عليه بشويه طماطم وشويه فلفل اسمرين وشويه ملحون وشويه مرقه عشان بتنقل عند المكرونه في حته ثالثه خالص غير الحته الاولانيه. عطيهم تقليبه كده مدخن في بعض، رحت عامله لهم لايك. وهنا كانوا شالوا الشباك القديم من جذوره طلعوه بره، قلت لهم ارموه في الشارع. وهنا كده رحت مولعه العين الثانيه وحطيت الحله، جبت بتاع النسكويك ده وايه، رحت مطلعه من حته سمنه وحطيت شويه زيت من بتاع التموين. وهنا كده عملوا اول جزء في الشباك بتاعنا ودقوا فيه اول مسمار. وعايزه اقول لكم بقى اللي بيوضب شقه دلوقتي بيعاني. وهنا بيقيسوا المقاسات وبياخدوا كل الظرف والحاجات. ورحت كده جايبه بصله مقطعاه ورحت نازله بيها على زيت، نديها تحميره كده بسيطه، وحطيت عليه كده فص ثوم وحطيت عليه معلقه كزبره وشويه طماطم وسبتهم لما يتسبكوا. وهنا كده لو جدعان تعرفوا انا كده هعمل ايه، حطيت كده شويه فلفل اسمر وشويه ملح ونص مكعب مرق عشان ما كانش عنده شوربه، ودي سهلتها عليكم اهي وعملت له لايك. وما تنسوش بقى تحطوا لي احلى لايك وتشجعوني، ولا انا ما استاهلش يعني. وهنا بقى كانوا بياخدوا المقاس بتاع الشباك عشان يركبوا له المفصلات وبيسووه كده. زي ما انتوا عارفين يا ولاد ان اهم من الشغل تظبيط الشغل مش كده وخلاص، لازم تعملي حاجه محكمه ونظيفه، حاجه هتعيش معاك العمر كله. فما تستسهليش وما تسترخصيش. وهنا كده لسه كنت احط السبانخ لقيت حور داخله علي، قالت لي ايه ده بتعملي سبانخ انت عارفه ان انا ما بحبهاش. قلت لها دي حلوه، ده كلها فيتامين دلوقتي هديكي سخيه. قالت لي ايه ده دي طالعه على وش الحله. قلت لها ما دلوقتي هتهبط وتنزل لوحدها. وكنت عايزه بقى اقول لكم ان دي احلى مفاجاه، ان حور جت من النوباريه عشان تساعدني في الشقه بتاعتي. هنا لقيت العيال بيعيطوا في التلفزيون بيقولوا حفظوا جود كير. قلت يا رب ترزقنا باطفال، ادعوا لنا يا رب، وقول يا ربنا يرزقنا بالخلف الصالح والذريه الصالحه. المهم كده ببص لقيتها لسه بتلعب بالالعاب. قلت لها يا اختي العبي شويه رز بشعريه تاكل ضفرك وراه. المهم كده حطيت حته السمنه شويه الشرعيه ورحت ماسكاهم واخداهم واحده يمين في شمال في يمين وفوق وتحت تحت فوق، اديله لحد ما حمرتهم ونزلت عليهم بشويه رز وشويه ملح زوم منك وسقيتهم بشويه ميه معدنيه عشان هم كان ريقهم ناشف زي حالاتي. وهنا دخل الكابتن كريم اسلم على احمد وخدوا حضن مطارات ما شافوش بعض بقالهم 9 7 8 10 سنين كده. المهم كده قال له ايه رايك في النظام اللي احنا عملناه؟ قال له تحفه. هنا بقى كانت السبانخ شربت ميتها فزودتها شويه ميه عشان هي كانت عطشانه، وانا والله يا ولاد ريق ناشف وعطشانه بس قلت يا بت وعادي. وهنا كده جبت الطاسه بتاعته وحطيت فيها شويه زيت، حطيت فيها الدقه بتاعه الكبده دي تقاله، وهي فلفل حامي وشويه كمون وشويه ملحون وشويه فلفل اسمر وشويه ليمون. وهنا رحت داخله على المكرونه فضيت عليه الصلصه. الله على اللذه والمزه. هنا شكل اكله بعد ما رصينا. وده طبق عسل كان بايت عندنا بقاله 3 ايام من غير ما اهله يعرفوا. وما تنسوش اللايك والكومنت والشير وتتمنوا لنا من قلبكم الخير. سلام عليكم، مع السلامه.